flawen. Voilà, après une semaine au four, c'est guéri طيج. Alors نولي تيزيزوا actif et voilà. تسويت د البولين. سيكي المقلة باسكو ولا زرعتي قال يخص بقى غرام سنتنا غروب. الوالي كويس خاطر بنتي قالت لي ما إلا فورس طول الشهور سكات سوفا. لا كاين لاكي ماشي ديوس يرنيا مازالو رنيا على ديوس تيقي ديموكا تكاسن تسكور ديجا. زيدي طيش تاكي غديت نديت السكر سكوار ولا لا شاكي فوالا لا شاكي السكر داكي اللي تستوي نورمالمون 1 لتر لا بلوس. لا شاكي السكر ثقيتو تقيمار ترى واش تسيا بيانتو غاد حبسها السكوار عرفتو راه جوست تعاون خثنت إوا كنا تستارو مليح. مي لا بروف ذاكينا نزر كي تاغرس تاكي سورة قوة لا بروف العشا كي الشهور تاكينا سي دوماج جود فيلمي على مي سفكير مي جوست كان كندا جديد سي خماس القاروس بلوس لي فيتامين مي نقولتو دو ورارا جوست السرحة كي وكنا تشنتا شوي لان ستجعل هذا مش حنتكري لان داخل. أنا تاكدي زيوت صغارس هنا كي يقوان دوا خيار ميلا. الوغ كي لقيت فيريفيا كي تفراسي مالي انت فيريفيا تاكي مقلق ريسامون الساعة 8 كادر. الوغ راقي سدو كادر السنة سرنو لاوس بيانتو سي كي لقيت فيريفيا تاكينا تاكي اوسي تقوى كي ذيك الفان لاني باسي لاني الزراغ مايلا صافا حوايج نتا كي بيانتو غاد تشارنت 5 كادر راس نتعاود تاغراس سنت خماطة مقران صندوق مقران فوالا. كيدا يون وهداف اسمو قلاق عوفا هو كي تاكي كيوت لا جورني تتخمالي طروايا كي تاكي ان بو فابل تمزوالو تاكي لا دوزيام كي صافا. هذا تيزي زوايا سونطرا دو نيطوايي لي كادراكي تبريباري نتات اوكي سرسان بعيد مي دابري تيزي زوايلا نداخل صافا سي ديك تشارن هتسعيزي مليحة تشارن 5 لي كادراكي اسودلا صندوق هكا كيلا البولان هكذا وفا عندنا ماشي تمن تاكي ذا السكر وانت ليك خاطر تكاسنت السكر كاكي تاكي خدتي واكني تفرقخ دايور
هاكي يسعى عكيو يفيرمي سكي موقع مطر ماركي مستارو كان قيوت الجاهة عند الدوك دنت كانت زيزوة موقع الجاية كين يظن إذا ما قويسين كيف فيش غتدور هكا صافا دابري الساعة يزي صافات كيف شكون جايس عن تيوراسين شورونت دي كادر لقات نتاع سنقوسنا كيما يحمل الحال زمر انت سنسوفو انتي قلفان كومونسي مي دي سنديق ماشي مزيك تيوراسين ديال الماون وعريفة تكونترولي كنو تسوفو نتارا مي ثورا يزمر يونات دي كونترولي اون فوا دي سنديقي قلان ماشي مزيك سيكو يعاود هادي تفيريفي ثغراسينيس كنو تروحو ناري قلفان هذا ما يبغى غادي يخدم ثمن تاهات ويتفرق راه غادي يجمع كنا ديكس ثمنت إلا قامت نتعسى أغبا لو بروبلام هكا مايلي يون دا جديد لكن كان يسعى ثغراس السنات في السينارة يمكن دايور شفيها سمي كوماسيا ديو ثغراس تم زواروت هكا ولا شوية ديس فهمان وحدي كان يحفظاخ طاسي ولفاني يروحن نتسفايدي هارا زما يدينا واحد عامين يمكن يستغرستني كان يقيمخ شت ولا كوماسيا تسينا يا بريجي ديكوفري دي شان سور اليوتيوب بقالي ساعان ثغراسين تسوي بها ما تيديرو ميان هذا لي زاميريكان ميم ذاكي ديال الجزائر طاس دي شان سور اليوتيوب المذاد ديك السنة ينيد المذاد اون بلوس خما تيري لا فورماسيون هذا خدمت الحكومة تنفذ لي سونتر فورماسيون شاك اني يعني نورمالمون اوك ديال الولايات الجزائر شاك لا كومين هكا كينا هاك السونتر خدم لي دي فورماسيون هاك زيزوا اون دو اون سومان سي غراتوي يعني يونا دي بروفوتير سمانة يزمرو يخمم فورماسيون سويسي يزمر هاد يعاون يمانيس اما هاد لقيت كاس نصفر يونا يعاون يمانيس ما إلا غادي يخدم في زيزوار بزاف ديال يسهل غادي يستفيد طاس طاس اوكي تاكي صافات صافي نطلع هاد النظام توجور تكاس نت الماكلة تعاون خدمت سي امبورطون إوا شو تعاون تيزيزوا تصيك تغادي كاينين ما تاكل السكر سكي ثمن تنيا كل السكر زنو زينو السكر يركل
كاين زيك كي تا على قراص ايوا ساكي تا كان السكر زوين معنا السكر يتكس يزنو زويت لي فينالمون بعد سمي لعب الموسينة راه سيدات السينارة هكا قرايه غير سي نورمال تو بافي نورمال لا شو كان ايوا شو تاك السكر زيزو كاين الزيك اكيد ميغ تا غيلاخ الى قرا الوغ تاك السكر زيزو نتاكي ايوا كنا نتنعاون جهدن تشارن تنتي نسوجد ايوا شو يتفسوس خاطر لو كان ترجوض انا ما تفسوس ادني نفكي كان سكر كشتو تعاون الشطوح الماكله من بعد تكشف تفسوس زعما تبنت ولا تبنت تشكر ثقي خمخت دايور زعما ديو في لا فيديو كاين خاطر يمر ندس مير خماست ايوا كني تطفى تقردي الحماني مرنا تارو من بعد تارو بروني تارو شو جاست هكا ما تشور تبوض دار ويس 4 ويس 5 سرنا لي كدر زياده الو ردوا على السكر السكر انت كيتي الزيزوه ايوا كنا نتي نسوج تارو لارين شغل نتونكوراجيت ايوا كنا تارو اتغيول يا دايور وين بغانا ديك الثمنت الا قات نتي سوجد هي كان دايور ايوا جينيرالمون سورتو مواد فيفري الا قات نتعصب مليح س الماكله ايوا كنا نسوجدو تارو لارين ايا غير ايوا كان مرا ديك الشمس فسوس ثورس تاتي على الحال الشطور مرا تيلي توجد ثورس ديك تفسوس يمرنوك يلو جيجي الى كلش اش تخدم ثورس ثانيه زينا زمر ديك صديق والفان يرنا داير ما ديك صديق والفان تفسوس تريسين مليح ما يقول فان مقريت يوم بلوس الحاجه نظن ثورس تيلي الحال الشطور تفسوس اش راه يضرون هاد الجمعة الثمنت خطر قوة ثورس كاع ثاقي ثورة لي ثلاثة كي مواد جونفي تحبسو ستارو ياروك يعني بعد سكاس السكر تواتج تلمو الساعة اسميك اسخما بلاستيكي انت شكرتيه هنا ثوات ثارو بروني ستارو دايور تا لا بروف صافات ثاقي هكا كينا صافات ساعة سي و ساعة كيو فوالا سبورسان تعاوني ثنتي وكنا تشارنت ثنتي نسوجد يتفسو ثاقي ناقل هنا وكن مرا ديختارو جيك اتيغ الحال توجد وكنا تجمع ثمنت ماشي وكنا تكوماسي تاروت لا يميس نتاك السكوار الا شو كان الا ان بيريود ديال جالس تحبسو السكوار يتغرس وستكدرا ايوا كنيا غتخدم ثمنت ثاقي صافا داني اوسي اما تماسيهين مي لا ديفيرونس كاع ثاقي تيهينا ثاقي ثورو اوتور الكادرير كلي فوالا ثاقي ساعة البولين كلماس ثاقي تخدم عكيو ساعة كومام سكوارنيت راني ستاكني سخزانيت اما بشوز سياقي داني صافا سكيل عاليت الور هكا كينا ساعة دو كادرا كي دايور ثوري صافي ديك السن نزر الطرواز يامي هنا مزوارو كل لي راه بروفيسيونال فريمون كتزيزوا صافي با لونطون يكوماسي كالغوري كنقارن د الهواية ماشي لا خديميو 100%. كاين مي بغا غاستعفو غتروح عرض الزيزوة كاوري استعفاوخ ما راه خدم هكا تزيزوة استعفاو استعفاوخ تفغيماني وحمل على ناتور حمل هكا كي
داكي سؤال تاكي تمن تقديم اون بلوس لو بولاناكي ضورا غدا جديد اكوي سواكي دايور يبانت دوك تمنت سي ريزيرف داين السخزن ياكل اونكور الجاية كيد البولاناكويت يعني ريزيرف تمنت فوالا سيكي تاكي سورا بيان طلونسي ياكن العالية دان كالكو سومان تيغ الحال ساعة الوغ كوم سا ساعة دو تروا كات بريس قريب تبريباري الكادر ويس 5 يستبريباري كثر سرنا عيون الكادر يوكنو ستو غير نسي الزض خاطر ميلا توضر 5 ايام نيدا شو تكوماسي تروح تبريبارا تزض وايا تزض لي كادر النظام يلا ترموس خدم عارض خوان تزين تفلي مليح مي با كراف خاطر يا تحملها اسخد بعض خوان وعير نتاعو مليح وعير نتاعو مليح مي غا ساكن تاكي سورا زمرا تسكسا الشكر تاكي جبونس سالو عنا الكادر وكنا تبريباري فوالا السلام عشان تزيزوا ايترونجي وكي لا بروبليم ما تروح تسيكدي الزيزوا تكوماسين تزيزوا لان مالوريزمون لان العيبات اذا طاف ديك 70 وراسين تجنت نتي لاز وانت تعاون نارا مع سكرية دي بروبليم كشات تسكري وراسيني كيف تتعاونوا مثلا دايور ولا تاكي تناغن تشوفو غيتي تصوفي تناغن تفيرا الا قطع العجلة شطة سكية ونوم بعد مو تكاري وراسيني ساعين تالا شارت شت صراحة انت زيزوا قوية صراحة انت زيزوا قوية ايوا كنا داوين شارت شت انا راني تيلي دو منو غير تزيزوا هكاك قلت مازالو نتوما الساعة طروكاد سيكي الساعة تصل يلقى ساعة ودا الصندوق تاكيا يا غير ساعة ديجا ليميديتي تغمل هذا قد هيس كوماسي نستروشو مي لقى سودلا الصندوق لقى دوا صندوق جديد بس تعاوده الصندوق العالي
nettoyer ici. Et alors je pense 1, 2, 3, 4, 5, 6 cadres, 6 cadres, 9. C'est réserve. يوجي ساعة كيو تورو الكوتي ذا خفافان مي أمام شوز تورو ديجيس الكوتي يجي نظام encore mais ça va بس لقيت حوايج ناقص عاود الصندوق لها يلا ديك هادي فلور خوكو هاكي ولا بحال مثلا واحد دو كادر النظام توسع صافا تما لارين تحملها لي طيشت ولا ترول وزعما ما استوالي بتيت تا فوالا لارين د العاليت البارت Je pense que les oies commencent à se démêler. C'est que après ça va صندوق جوا صندوق نظام الشونجير بروبليم كو إلا الوسخ الداخل فوالا ولا مي مقدر داخل إلا الوسخ هكا لا بروشان فيديو أكو ديال زنوب